ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ رجعنا لكم يا جماعه بفيديو جديد وشرح جديد من منصه انكسبت. احنا يا جماعه طبعا فتحنا لكم سلسله جديده. هعمل لكم توقعات يوميه ماتشات كوره، توقعات هتكون مضمونه بنسبه 95%. التوقعات دي يا جماعه ان شاء الله هحاول بقدر الامكان انزلها لكم يوميا. قبل يا جماعه بس ما نبدا في شرح التوقعات، عايز اقول لكم ان احنا عاملين لكم مسابقه بقيمه 5000 جنيه يا شباب. المسابقه دي هنوزعها على 10 اشخاص، كل واحد هنديله 500 جنيه. شروط المسابقة يا جماعة، تكون عامل معانا اشتراك في القناة ويكون حسابك متسجل بالبرومو كود ده يا شباب، ES124. تمام حبيب قلبي، البرومو كود ده بيديلك 200% على أي إيداع أنت بتعمله، وكمان بيخلي نسبة حظك في الألعاب بتوصل لحد 85%. وكمان يا حبايب قلبي، كل البرومو كود اللي احنا كل الفيديوهات اللي احنا بننزلها بتشتغل معاك بنسبة 100%. والناس يا جماعة اللي هي دايما على طول بتكلمني وبتقول ان هي بتخسر في الالعاب الطيارة والالعاب دي، لا، امسح حسابك وسجل بالحساب ده يا شباب. كل الناس اللي هي بتتابع الاكواد تعمل اشتراك معانا وتخش معانا في المسابقة اللي هي بقيمة 500 جنيه كل حساب يا شباب. شرط المسابقة يكون حسابك متسجل بالبرومو كود ده يا شباب، ES124. ويلا يا جماعة كده نخش في شرح أكواد النهاردة. يلا كده يا شباب نعمل تسجيل دخول. ازيك يا صاحبي؟ عامل ايه؟ فيديو جديد بتاريخ 21/8/2024، يوم الأربعاء. توقعات مباريات 21/8/2024. معانا مباراة جميلة النهاردة ومضمونة. بس لو انت لسه جديد معايا في القناة ومهتم بوان اكس بت وكل اللي يخصه، ياريت تشترك في القناة، تفعل زر الجرس عشان يجيلك الفيديو بتاعنا بتاع كل يوم بإذن الله. متنساش يا صاحبي تقدرنا وتعملنا لايك للفيديو عشان احنا تعبنا في الفيديو جامد. يلا يا صاحبي عشان ما اطولش عليك، نبدأ في الماتشات اللي معانا النهارده. معانا ماتشات في دوري، اول حاجة دوري ابطال اوروبا. بنيجي عند كلمة الرياضة دي، كرة قدم، وعند دوري ابطال اوروبا. طبعا دوري ابطال اوروبا لسه ما بدأش، ولكن دي التصفيات النهائية اللي هي بتوصل لمرحلة المجموعات. معانا 4 ماتشات ممتازين جدا. معانا نادي دينامو، ومعانا سلاج بروج. فهنا نبدأ نضغط على دي، نشوف مع بعض كده ايه الانسب او ايه اللي ممكن يعدي مع بعض. لو احنا جينا ان كلا الفريقين ممكن يسجل، انا اتوقعها نعم، كلا الفريقين سيسجل. الاود بتاعها ب1.5، 1.54، ان الفرقتين يسجلوا، دي اتوقعها. ده اول ماتش. نيجي تاني ماتش، ميتلاند الدنماركي وسلوفان. طبعا سلوفان فرقة قوية جدا، فانا اتوقع ان هو برضه هنا فوز ميتلاند، فوز ميتلاند. نضغط على ميتلاند بقود 1.61، فوز ميتلاند لأن الماتش على أرضها أصلا وبنسبة كبيرة هتفوز. وميتلاند فرقة قوية جدا في الدوري الدنماركي، وصعب جدا تخسر على أرضها. نيجي لتالت ماتش معانا النهاردة، هو سبارتا براج ومالاميلو. ده الماتش ده يا جماعة مش مضمون قوي مين اللي يكسب فيه، مش مضمون قوي مين اللي يكسب فيه، ولكن كل حاجة ليها حل. فاحنا هنا لو جينا كلا الفريقين سيسجل، انا اتوقع ان الفريقين يسجلوا، اتوقع ان الفريقين يسجلوا. واتوقع ان المجموع، كلمة مجموع دي، اتوقع ان كلمة مجموع ان المجموع يبقى اقل من 3، يعني مجموعنا اقل من 3 اهي. بقود 1.64، يعني ممكن 1-1 يعدي، 2-1 يعدي، لو جه 3 حتى الرهان يعدي. يبقى احنا نيجي عند كلمة مجموع ونخلي المجموع أقل من 3. نرجع كده مع بعض تاني. نيجي الماتش جميل جدا، يانج بويز وجلاتا سراي. أتوقع فوز جلاتا سراي، أتوقع فوز جلاتا سراي، ولكن هنا لو احنا جينا ان كل الفريقين يسجل، أنا أتوقع ان الفريقين يسجلوا ب1.62، 1.62 الفرقتين يسجلوا، لأن ده بيلعب على الأرض وجلاتا سراي فرقة محترمة جدا. اتوقع ان الاتنين يجيبوا اهداف يعني. دي 4 ماتشات دوري ابطال اوروبا. الاود بتاعهم لو انا اشتغلت على دول بس كده، الاود بتاعهم عامل 6 و6، يعني ال10 جنيه ب66، $10 ب66. ايا كان بقى الرهان اللي انت بتراهن بيه، مش بقولك 10 بس، مش بربطك بسعر، اي سعر قدامك بقى عموما. نكمل معانا كده، لسه في ماتشات جامدة جدا. الاربع 21/8. هنيجي عند رياضة كرة القدم.
نيجي معانا مباريات الدوري المصري، كاس مصر. كاس مصر اهي، معانا 4 ماتشات على ما اظن. برضو هنا معانا زد وسيراميكا. اتوقع هنا بقى ما بتراهنش على فوز حد. الارجح ان انت هنا ما تراهنش على فوز حد. ليه؟ لان ممكن يتعادلوا، يبقى انت خسرت الرهان او خسرت القسيمة. ممكن دي تكسب وممكن دي تخسر. فانا افضل في الماتشات اللي زي دي بتيجي عند الفريق اللي سيتأهل للمرحلة المقبلة. فريق سيتأهل للمرحلة المقبلة. اتوقع سيراميكا. اتوقع فريق واحد سيتأهل للمرحلة المقبلة. بقود 1-8-6. بقود 1-8-6. مش بلزمك ان انت تعمل القسيمة دي كلها، انا بديك اهم الماتشات في اليوم. اهم رهانات بنسبة 90% هتعدي. 90% هتعدي. وانت بتختار من القسيمة دي. مثلا بيبقى معاك 8 ماتشات في اليوم، 10 ماتشات، 15 ماتش. انت مثلا على حسب انت عايز تلعب بكام، ب3 ماتشات، 4 ماتشات، 5 ماتشات. عشان ما اطولش عليك في الفيديو، بس ماتش سيراميكا وزد انا اتوقع اللي هيصعد للمرحلة المقبلة مين؟ سيراميكا. نرجع كده مع بعض. سموحة والاسماعيلي. ماتش دون صعب جدا. ماتش صعب جدا وصعب اتوقع مين اللي هيصعد للمرحلة المقبلة. الاسماعيلي وسموحة. اتوقع ان الفرقتين يسجلوا. الفرقتين يسجلوا يعني 1-1. ده هيجيب جون وده هيجيب جون. اتوقع فرقتين يسجلوا. نعم. القوب بتاعه بكام؟ ب1.97. ممتاز جدا. ده لو جاب جون وده لو جاب جون خلاص يبقى انا عدى. انما لو انا قلت لك اسماعيلي يعدي بنسبة كبيرة، اسماعيلي يعدي بنسبة كبيرة، ولو اني افضل سموحة على الاسماعيلي، ولكن اسماعيلي في انتفاضة مع بجلال. نرجع كده مع بعض. يبقى سموحة والاسماعيلي اتوقع ان الفرقتين يسجلوا. الزمالك وطلائع الجيش ماتش جامد جدا جدا جدا، والقوب بتاعه عالي جدا. فأتوقع الفريق اللي هيصعد للمرحلة المقبلة الزمالك. فريق واحد. فريق واحد أتوقع يصعد للمرحلة المقبلة. معانا 7 في القسيمة لحد دلوقتي، هعيدهم لك كلهم مرة واحدة، وانت الأرجح ليك امشي فيه. الأرجح ليك امشي فيه. سموحة والزمالك، طلائع الجيش والزمالك اللي يصعد المرحلة المقبلة الزمالك. الجونة وبيراميدز اللي يصعد للمرحلة المقبلة بيراميدز. ويصعد المرحلة المقبلة بيراميدز، مع ان القوب بتاعه قليل شوية ب1.12، بس اتوقع ان هو هيعدي يعني بنسبة كبيرة اوي. معانا لحد دلوقتي 8 ماتشات في القسيمة. 8 ماتشات واديتك توقعات كل منهم. لسه معانا برضه. لسه معانا في الدوري السعودي بالنسبة لاخواتنا السعوديين. طبعا معانا دوري يلو السعودي اللي هو الدرجة التانية. ننزل كده مع بعض نشوف الدوري السعودي اهو. دوري الدرجة الأولى اللي هو ده. معانا على ما أظن في كذا ماتش. معانا أحد والحزم، ومعانا العربي والزلفة، أو هو على الأرجح اسمه الزلفي يعني، أو حاجة زي كده. بس نخلينا في أحد والحزم الأول. أتوقع إن الفرقتين دول كلا الفريقين سيسجل. كلا الفريقين سيسجل. طبعا الدوري السعودي اتطور كتير جدا عن السنين اللي فاتت. كل سنة بتطور، وده بفضل الناس القائمين عليه. بقى من أجمد الدوريات في العالم، مش في الوطن العربي بس. نرجع يبقى أحد والحزم أنا أتوقع إن الفرقتين يسجلوا. نرجع نيجي للعربي ده، وده أتوقع هنا إن الفرقتين يسجلوا برضه. ليه؟ الدوري السعودي فيه أهداف كتير. الدوري السعودي فيه أهداف كتير جدا، فهنا ما تقدرش تقول إن ده ممكن يسجل ولا لأ. الاتنين تتوقع إن هما يسجلوا. معانا يبقى قسيمة النهاردة معانا كم ماتش؟ معانا 10 ماتشات هنشوفها مع بعض. انت الارجح ليك اعمله. عايز تمشي على 10 ماتشات جميل جدا، واللوب بتاع ب148. يعني العشرة بيديك كام؟ 1400 و1500. العشرة بيديك 1500. 10 جنيه في القود دون بيديك 1500. معانا اول حاجة دينامو في دوري ابطال اوروبا. معانا دينامو واسبارتاش دي احنا توقعنا فيها ان الفرقتين يسجلوا. معانا ميتلاند وسلوفان، توقعنا ان ميتلاند يفوز. معانا ميلاميل وسبورتا براج، توقعنا ان المجموع يبقى اقل من 3. بالنسبة للناس اللي بتسأل المجموع يبقى اقل من 3. معانا جلاتا سراي ويانج بويز، توقعنا ان الفرقتين يسجلوا. معانا سيراميكا وزد، توقعنا ان سيراميكا اللي هو فوز فريق الذي سيتأهل للمرحلة المقبلة هو فريق واحد. بنعيد تاني،
مش بقولك ده يكسب، لا بقولك الفريق الذي سيتأهل للمرحلة المقبلة. فريق واحد، اسماعيلي وسموحة ان الفرقتين يسجلوا. الزمالك وطلائع الجيش من المضمونة، لأن هو بطولة الزمالك عموما يعني. فريق الذي سيتأهل للمرحلة المقبلة فريق واحد، والقوب بتاعه بواحد 7-8 كبير جدا. بيراميدز والجونة اللي هيتأهل للمرحلة المقبلة، أنا قلت بيراميدز وده مضمونة، مع إن القوب بتاعه قليل بواحد، 1-12. الحزم واحد بالنسبة لخطة السعودية، توقعنا إن الفرقتين يسجلوا. القوب بتاعه ب1-8-7. العربي والزلفي اتوقعنا ان الفرقتين يسجلوا القوب بتاع ب1-6-4. قسيمة ب10 ماتشات. الارجح ليك اشترموا من دول، بس امشي على اللي انا قلت في الفيديو. انت مثلا هتعمل ب3 ماتشات، نفترض ان انت خدت اول 3 ماتشات، او خدت ال3 اللي بعدهم، او خدت ال4 اللي بعدهم، ايا كان انت ماشي على ايه. بس اعمل لنفسك استراتيجية، عايز تمشي على 10 امشي عليهم، عايز تمشي على 3 امشي عليهم، عايز تمشي على 2 امشي عليهم. شوف انت عايز تربح كام وامشي على القسيمة. بس هو ده فيديو النهاردة 21/8/2024. متنساش اشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس عشان يوصلك فيديوهات كتير قوي عن وان اكس بت. اي مشكلة تقف معاك اكتبلي في الكومنتات ارد عليك. سلام يا صاحبي.